انا بس بدي تعطوني رايكم بس بالمنظر او بالصوت اللي هلا راح تسمعوه، صوت المي. عن هاي مجرى المي اللي احنا شايفينه. هاي المي معمولة من وقت عهد الوصاية الأردنية لفلسطين، طبعا معمولة حسب قناة مي من الفترة الرومانية. قناة المي هاي عملها الملك هيرود علشان توصل المي تقطع الصحراء توصل للقصر تبعه. بالشتاء بتوصل المي دافية، وعاملينها بانحدار شوي شوي، بتضلها تقريبا على مسافة 15 كيلومتر وبتوصل للقصر تبعه. راح اورجيكم بعدين وين القصر. هون في شجرة. طيب انا هلا اصلا في المي وحابب اجرب اني احط التليفون برضه بالمي. يلا 1 2 3. شوفوا الصخور اللي فوق هدول. لسه المي مكملة كمان شوي راح المي تصير على الشقة الثانية. بورجيكم بالضبط وين بنكون. قربنا على دير هناك اللي هو آخرة الطريق، دير القديس جورج. انبنى 500 سنة بعد الميلاد، انه 500 سنة بعد الميلاد. بسكنوا رهبان. شوف البيوت تبعونهم كيف فوق معلقين كأنهم بالجبل. بصور لكم اياهم كأنه البيت هو الجبل واحد، كأنه منحوت نحت في الصخر. بعرفش كيف عايشين هناك. اشي برضه حلو. كله هلا بتشوف. هون بنفترق مع المي والمي بتنزل تحت. هون محل المي بتنزل على القصر. شايفين؟
الدير. وهون هلا الطريق بس يمشي بدون مي بدون مي. هاي هون كمان مرة القصر زي ما حكيت. رح نمشي هلا الطريق بدون مي ونوصل. هاي الدير مش قليلة يعني عالية. هاي المي صارت على الشقة الثانية. بفكر اني لحالي في وادي القلت في هاي الساعة المتأخرة، بس لقيت حدا هون. هذا بورجيكم اياه. انا لقيت هدول. هذا قطار النمل. طبعا هدول بيبقوا موصلين لرام الله هلا. يا سلامات. احنا هلا وصلنا لمنطقة نقدر نشوف فيها الدير، وهي اخر جزء في وادي القلت. دير القديس جورج. دير القديس جورج هو انبنى سنة 500 بعد الميلاد، ودير قديم كتير. هلا بورجيكم بيت الرهبان كيف محفورين بالصخر في الجبل. وصلنا عند دير القديس جورج زي ما حكيت 500 سنة بعد الميلاد. مش راح نقدر ندخل على الدير لأنه مسكر هلا. الدير من مكان أوضح. فوق البيوت، في على الجبل بيوت للرهبان زي هون مثلا. شوف في سلم كمان. خلصنا المسار وإن شاء الله تكونوا انبسطتوا. متعب شوي. أوه سلامات. تعبنا 4 ساعات وشي.